كاينه امراة بالنقاب جالسة فوق الرملة وعائلتها وراجلها et cetera بالشورت، donc كيبان، donc عريان من الفوق وغادي وكيتسارى في البحر وكيعوم. ولكن ما يمكنش ما تصدمش. ولكن يقدروا يكونوا مرتاحين هما مثلا وقابلين على الوضعية و peace، من حقها انها تختار في اخر المطاف. واش كاين شي واحد كيختار العبوديه؟ ما فهمتش. لا، عبودية من وجهه نظرك مثلا انت، كاين مثلا من وجهه نظر ديالي كتشوفها ستر. ايوا صافي، c'est-à-dire ثقافة الاغتصاب، هادشي كامل اللي كنتكلموا عليه من الاول. انا كنحارب ثقافة الاغتصاب وكنهضر عليها يوميا. دابا النقاب واش كيشجع على ثقافة الاغتصاب مثلا؟ bien sûr، التحرش الجنسي والتحرش بالمنقبات كيكون. ما تهضرش على النساء. قلت لك على كيفاش كيكون ذاك الفرق ما بين امراة كتكون مستورة والزواج وكتكون امراة اخرى، بلا ما نقول شنو. donc المهم، اش غنقول لك، النظام الابوي الذكوري ديما ي divise les femmes. ديما كاينه مراة كتكون مستوره، وكنقولوا هنايا في المغرب بحال بنت دارهم، وكنقولوا بلا كاين بنت او مراة ديال بنت الزنقه. الزنقه، بحال الا كاين شي نساء او فتيات اللي هما اللي كيقلبوا على التحرش او الاعتداء الجنسي او الاغتصاب. فكرة واضحه. باعتبارك عايشه في فرنسا، ماكرون منع الحجاب والعبايه واي لباس عنده علاقة بالدين. وهنا كنهضروا اكيد على دولة علمانية ولا دولة متحرره. واش ما كتشوفيش ان هذا الامر ضرب واضح في الحريات؟ هذا السؤال هي très intéressant. علاش؟ لان عاوتاني غادي نقول شي حاجة اللي الناس ما عارفينش، ما فاهمينش على الافكار ديالي او ما هي الحركة البديلة من اجل الحرية الفرديه، حركة مالي. انا ماشي مع l'interdiction، jamais، ابدا. وغنرجع لك شنو قلت لك قبيله، حيت ça parle de femmes. انا كيف ما كانت. je ne vais pas interdire aux femmes. ما نقدرش انا ندير نكون ضد المراه. ما نقدرش ندير شي حاجة ضد النساء ون interdire alors que انا كناضل ضد هاد justement الاوامر الابويه. الا قلت c'est interdit العباية ولا الحجاب، غادي غندير نفس العنف ديال الافكار الذكورية او الابوية اللي انا donc ضد هذا القرار. الا هضرت على الحجاب او على العباية او على النقاب، انا pour l'abolition، c'est-à-dire نكون قضاء على هذا الحجاب et cetera، mais ماشي النساء. لا، انت كاين فرق كبير. ولكن انت واش مع القرار ديال ماكرون؟ donc داكشي. درتي، لا لا، عطيني جواب. ايوا donc مع لا لا، انا معك، انا قلت. شنو هو القرار ديال فرنسا؟ la prohibition. قلت لي انك كتحترمي النساء وكتدافعي عليهم، ما يمكنلكش تكوني ضد المراه، ولكن انت ضد. لا، عطيت الجواب. ولكن لا، ولكن انت ضد الحجاب والعبايه. اللباس رمزيا. donc هذا القرار واش مع ولا ضد؟ واش هذا القرار مع ولا ضد؟ لا، الجواب حيت قلت كلشي. لا، انا بغيتك تقولوا لي انت. لا، غنعاود حيت كنت لا لا. ما يمكنش نقول je suis abolitionniste، ما يمكنش. قلتها بالفرنسيه، باللغة العربية ولا الدارجه. تنقول لك je suis abolitionniste، c'est-à-dire انا مع القضاء ديال شي حاجه. قلت لك بالله هاد الحركة ديال l'abolitionnisme حركة ما عندها حتى علاقة بالحركة ديال la prohibition. دابا انت نص مع نص ضد. c'est pas لا، انا عرفت اش بغيتي تقصد، ولكن بغيت جواب انا نعطيك واحد مباشر من فضلك، بغيت جواب مباشر. mais bien sûr je suis ضد هذا القرار puisque je suis اول جواب.